تظاهرة رياضية حفلت بالمواجهات. الاكسجين جيران وتفرج بديرني. انا باش ندخل انا نفرج في وداد البيضاوي، انا مشجع كوداد البيضاوي بدون سبب حيت السكنات. ولا يحس بسمنه. شوف شوف عرفتي المشكل، جمعنا 1000 قرعه ديال انتم. شحال جمعنا من قرعه؟ شحال جمعنا من قرعه؟ هاد القدامين حنا اللي نديرهم ديالنا، يلصقوا يقادوا ويرجعوا، تعاونوا معانا صافي. يلا قضيو غرض. تيعاونونا بالنسبة كلهم، حنا على معرفة بهم. هذا رئيس الجمعية هو العامري، راه كاين زمامه كاين كلهم. شوية هاي شريتها ب 40 درهم، قال لي هو نبغى 45، قلت له انا عندي 40 درهم، عطاها لي. جيت داخل من الباب ديال المكان قطعوا لي ورق. جا عندي هذا السيد قال لي هذا مسكاني. من هنا حرشه. نمرك شكون حرشه؟ مسكانيك شكون؟ السيري وحرشه. والاصل البيع ديالها 60 درهم. 60 درهم باش دايرة دابا، ومسكاني كتباع ب 40 درهم. هذا اللي مشينا معك تورينا. نوريه لك هذه تيجيو هذه هي الحالة الاولى اللي شفنا، وبحال بدات العملية ديال الدخول. يقدر يكونوا حالات اخرى مادام كاين المزود، بان غتكون حالات اخرى. واخوت الله يرحم والديك. الاكسجين ما لا لا كيتسمى بلاد. ريح ريح ريح. حالات مثلا السرقات بالنشل، مثلا السكر، مثلا خيازات المخدرات، هذه الحالات اللي كتصير عندنا. وحالة الشغب لحد الساعة ما طلعت عندنا حتى شي حاله شغب، لان كاين تغطيه امنية محكمة. كنحب الرجاء ونحب الوطن وكنحب العالم والجيران. ما تفرج بديرني اش كيتعني؟ لا لا الفوضى، انا نحامي اي فوضى، اي مظلوم انا كيعرفوني. ديما راجع. علاش جابوكم؟ علاش جابوكم كوميسارية؟ شوية شعر بزاف. سكران يعني ما شعرش تقريبا نجي باش ندخل جيران وقفوا عليا وجابوا داكشي. علاش؟ هادشي اللي كاين، يعني تقريبا قطعت الورقة ديالي، انا قطعت الورقة ديالي، يعني قطعت الورقة ديالي باش ندخل انا نفرج في وداد البيضاوي. انا مشجع كوداد البيضاوي، يعني مشجع، انا ما نساش غنجي، ما غنساش باش نجي انا تقريبا غنجي للكوميساريه. جابوني حيت سكران، هذا هو المشكل ديالي. انا سكران عندي ورقة ديالي، جاو ضربوني، هذا هو المشكل ديالي. بدون سبب؟ بدون سبب حيت سكران. علاش هز الزيزوار معاك؟ لا لا السمع السمع الله يحييك. الموظف ديال الشرطة وقاس عندك. بس الموظف مثلا غيضرني من حياتي انا. بلاتي شي يديك انت. شحال عمرك انت؟ 17 عام. هذه هي كيتبع عندها. الدراج رقم 5 كديرها في الماء. الذين هذه ماش تستعمل، هذه اش تستعمل؟ واش باش تهرس بها الدجاج تستعملها فاش؟ لاش تصلح هذه كاملة بحال هكذا؟ ما عرفتش والله. ولاش دايرها عندك ملي ما تتصلح لوالو؟ والله الشيخ سميتو مريحين الدراري، قلنا غندير ما غنديرو نشوفو نصاوبو شي حاجة. باش غتصاوب شي حاجة؟ تصاوب شي حاجة، شنو هي هذه اللي صاوبتي؟ ما عرفتش الشيخ حتى الاخر. ما يمكنش دبرتي على الخيوط. بلاتي علاقة بهذه. يعني كتركب الضوء شي عملية. اذا كاينه شي عملية تتديرها بهذه، كاينه ال poignée هذه ديال ال poignée ديال الباب، كاين ستيلو وكاين هذه. اشرح لينا. سربي ولدي باش نتعاونوا، سربي باش نتعاونوا معاك، سربي يلاه قول لي شنو كاين. ديال ال tatouage. ديال ال tatouage هذه. وليتي تتهز مع هذيك باش شحال ضربتي بها من واحد هذه؟ ما عمري ما ضربت اليوم. وحق لا عمري ما ضربت بها شي واحد، يلاه اول مرة غنهزها هاد اليوم. بحث اولي اللي تنبحثوا مع هاد المشتبه فيهم من خلال هذوك الادوات اللي تتستعمل، اما كيف ما جعل اللسان ديال المشتبه فيه الدفاع عن النفس ديالو، لكن لا مبرر للدفاع عن النفس ديالو، يعني انه تستعملها كاسلحه بيضاء. اذا من بعد راه غادي نكملوا معاهم البحث. والو انا بلاش صافي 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 صافي. انت كنتي طلع معاك الدريات، فين هما الدريات بعدا؟ ما كاينين. فين هما؟ صافي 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 صافي. انت ماشي ولد كازا انت. صافي انا غادي نشوف. شوف شوف الله يرضيك، شوف فيا شوف فيا شوف فيا. ما عملت والو الشاف، خرجت من البار direct ضربت طاكسي بيدي، انا ما كذبتش. parce que تخاصمت مع الناس ديال البار، مع الخرجه ضربت، انا ما كذبتش. انا درت la faute، انا درت la faute. درتي الفالطه. انا اللي درت الفالطه. سكران دابا. انا شوي boire ودرت la faute. اسمع لي، سكران جيتي ضربتي الطاكسي. تضرب طاكسي؟ ما عنديش الحق. اذا انا المذنب. مذنب. انا طلبت من السماح، انا بغيت ما كاين مشكل. انا شريتو قبل ما نمشي لل terrain. تتكمل وتشرب؟ non ما كنشربش، كنكمل. دابا سكران. ما شاربش، وين شارب؟ ما شاربش الشراب ديالي. سير دخلوا. صافي يلاه شوف. ماشي انا ماشي علي، انا ما درتش والو. انا الشاب ما جيتيش درتيني، وانا فكيت الشاب، انا ما درتش والو. ما تنعرفهمش، ما تنعرفهمش، ما تنعرفهمش الشاب، ما عنديش، ما تنعرفهمش الشاب.